Aslema, Aslema. Alors, dans le cadre de l'activité, les activités de l'ANETI et les sessions live اللي يعملوا فيهم اليوم استدعوني باش نبارتاجي معاكم ma petite expérience, ma modeste expérience صغيرة هكا. Donc عندنا مع بعضنا حكاية 45 minutes وكان عندكم des questions, n'hésitez pas. نجم تحطوهم في لي كومونتير ونجم نقراهم من بعد ونجاوب. نستناو جوست شوية باش نشوفوا كان فما d'autres personnes qui nous joignent. Bonjour Ahmed. بي دونك أنا خديجة جلولي. Donc, Khadija Jalouli, donc j'ai fait mes études en industrie et procédés alimentaires. Aujourd'hui, je gère une petite start-up اسمها Hawkar avec mon cofondateur Saïf Eddine Issa. Et donc voilà, je suis بديت في domaine alimentaire. J'ai complètement changé ومشيت توا في domaine de l'automobile. Donc voilà. Ce qui m'a motivée, c'est le travail indépendant. Je me dis le domaine alimentaire, le domaine ومشي في domaine آخر. Donc, généralement ce qui motive les personnes باش يمشيو في le travail indépendant هو يقول لك la quête de liberté. واحد يحب روحه حر. ينجم يعمل اللي يحب سورتو ينجم يوفق ما بين الحياة العادية والحياة العادية والحياة معناها لا في بروفيسيونيل لا في بريفي. وزاد اللي يحب زاد يوفق بين وقته معناها ينجم ينظم اوقاته وحده ولا مناج لي زورير نتاعو كيما يحب هو باش ينجم يخدم على راحته. sauf que انا les débuts نتاعي بديت من الاول خديت مون ديبلوم في الدومين اليمونتير وبديت اكلي باش نلوج خدمه كيما الناس الكل معناها عملت السي في نتاعي وبديت باش هذيك هي معناها لو كوتيديان. دونك قدمت من سي في لبلوزيور البرشا قدمت السي في نتاعي برشا سوسيتي في تونس باغ ايميل. Sachant que أنا راني une personne à mobilité réduite, معناها عندي un handicap physique. ولقيت معناها لقيت برشا رفض بلوتو هما ما يوصلوش حتى يجاوبوك لمحالة مي لقيت رفض على خاطر في السي في نتاعي فما لو مو هذاك هانديكابي اللي عندي برشا ناس يقول لك ما نخدمش واحدة une personne en situation de handicap. وليت انا حاولت من بعد نتحايل شويه قلت خلي جو مي نحط اون افون لي كومبيتونس نتاعي نحيك الكلمه هذيك هانديكاب يشوفوا الساعه النيفو نتاعي اللي انا باهيه وكل وبعد يحكموا على لي كومبيتونس نتاعي قبل ما يمشيو الكلمه هذيك الهانديكاب اللي تخرج لهم اول واحده. دونك رحيتها من السي في وبديت نعاود نبعث وجي يو كيلكو ريبونس لمحالة مي مالوغوزمون حتى واحد ما قبلني باش ندخل نخدم. سورتو زاد لاحظت حاجة أخرى اللي فما من بعض انهم كيف يكلموك مش على خاطر لي كومبيتونس تاعك مي على خاطرك اون جولي جون فام. دونك enfin bref au bout de quelque temps بعد برشا وقت لقيت كمان شكون اللي جاوبني باش يدخلني نخدم عنده. من بعد ما جاتني لوفر دومبلوا باش ندخل نخدم وخدمه باهيه ماهيش هكاك برا. من بعد قلت حسيت لي باش ندخل في روتين اللي اونيتمون ما معناها حسيت روحي باش جو في ستاغني باش نقعد في روتين اللي ما جو في با ايفولوي في حياتي باش نقعد حتى كيف قبلوني باش نخدم على اساس معناها حتى فما اون بيرسون معاك اللي باش تعاونك بوغ اسيستانس او كاو. انا حسيت لي
صحيح en situation de handicap, hey, mais tu veux quand même donner quelque chose. On peut avoir besoin de toi. مشكل العباد معناها تجي تعاونك انت زاد تنجم تعاون. حسيت جو في ستاغني زاد في الكوتي بروفيسيونيل اللي يا با فريمون ديفولوسيون في الخدمه اللي باش ناخذها. باش نقعد في الخدمه هذيك يمكنش نترقى شويه ناخذ شويه سالير اعلى شويه بعد مده اما سورتو المشكله هذيك راهو شويه في تونس اللي يا با ديفولوسيون بروفيسيونيل اللي تخليك تو تيبانوي يمكن برشا هذاك علاش يهاجروا من بعد يمشيو دونك حسيت زاده اللي حبيت كيما نقولوا جو فولي معناها فير كيلكو شوز دوتيل وحبيت زاده نحي لو ريغار دي جون هذاك قلقني برشا لو ريغار دي جون اللي عندهم عليك هذاك حبيت قلت لازمني نعمل حاجه فما الكوتي هذاك اللي خلاني نرفض الخدمه والكوتي الاخر اللي خلاني نرفض الخدمه اللي هو الترونسبور يلزمني ديما نمشي باش نمشي نخدم مشكله كبيره يا اما شكون يوصلني من عائلتي يا اما يلزمك تلقى تاكسي ترونسبور ان كومان ماهوش ادابتي ويلزمك كل يوم تبونتي تخدم وتروح في الوقت الفلاني دونك خممت قلت باش تولي لي مرميد ومرمى وحتى مورالمون باش نتعب برشا دونك بعد مده هكايا قاعده في البيت خممت قلت حبيت نشري كهرباء باش تعاوني باش نجم نخدم باش نجم نمشي نخدم كل يوم خاطر ديجا بريود القرايه والدبلوم الغلا هذاك ما نحكيوش عائلتي ديما متجنده على خاطري باش نجم نمشي نقرا في الوقت ونمشي نعدي دفواراتي في الوقت اكسيتيرا وحبيت نشري كهرباء سوف الكهرباء اللي حبيت عليها انا اللي ان بو سبيسيال اللي لقيتها اون لين خاطر قاعده تقعد في بيتك سي الانترنت هو المخرج الوحيد اللي باش يخليك تنجم تتلوج على حاجات وتحس روحك تنجم تعمل حاجه دونك لوجت على كهرباء عجبتني كهرباء الكتريك بو هانديكابي وادابتي سوف كو ما تنجمش تجيبها لتونس بريمو على خاطرها بالدولار فما منها باليورو غاليه وزيد باش تجيبها لهنا ماهيش كيما في لي ستاندار اللي موجودين اللي تنجم ما تخلصش عليهم ديوان اختارها سبيسيال دونك باش توحيلك غاديكا دونك اونفان بريف من غير ما نطول برشا لقيت مرمى في حكايه الترونسبور دونك قلت علاش في عوض نمشي نجيب كهرباء ما نعملوهاش احنا في تونس سورتو كو احنا نعرفوا اللي فما لا كومبيتونس موجوده ومن غاديك تعرفت من بعد على الكوفونداتور نتاعي سيف الدين عيسى ومن غاديك بدينا مع بعضنا ثنيه هو ستان انجينيور ميكاترونيك وبدينا لو بروجي مع بعضنا اللي توا ولات اون بيتيت ستارت اب قاعدين نخدموا على رواحنا دونك هذا اللي خلاني نبدا اون فيت الستارت اب وهذا كيفاش بديت وبعد عاد في مزور ما قدمنا انا وسيف الدين بدينا معنا نلقاو دي بارتنير وتوا عندنا بون بارتنير معنا اون سوسيتي دانجينيوري في تونس و فوالا دونك انا سو كي ما زاد اللي عاوني برشا باش نكمل في حكايه البروجي ونواصل باش نطور شويه الامور خاطر واحد باش يبدا بروجي زاد لازم عنده مينيموم دو كومبيتونس دونك هذوكم ما ينجمش ياخذهم في القرايه اون فادير فهمت دونك هذوكم ما يجيو كان باللي فورماسيون اكسيتيرا وتمشي تشارك وتمشي معناتها تجرب تتاتون سور لو مارشي تبدا تجرب وتحك روحك للواقع وقتها باش تربح هاك الاكسبيريونس هذيك دونك الاكسبيريونس هذيك كيفاش ربحتها شاركت في برشا كومبيتيشنات علاش شاركت في برشا كومبيتيشنات مش على خاطر حاجتي باش نربح ديما برشا كومبيتيشنات ونولي تحت المجهر اكسترا لا الكومبيتيشنات يعاونوك باش تنجم تفرجي البروجي نتاعك خاطر في لي كومبيتيسيون قبل ما توصل انت للاخر تاع الفينال باش تربح ولا ماكش باش تربح قبلها هي فما دي فورماسيون فما دو كوتشينغ فما دو مونتورينغ اللي يخليك يأطر لك البروجي نتاعك ويخليك تنجم تواصل فيه وتطور فيه وتحسن فيه اكسيتيرا دونك فما الكوتي هذيك وفما زاد لي بروغرام داكومبانيومون اللي خلاوني زاد نكمل خاطر
شاركت زاد في plusieurs programmes d'accompagnement. وبالنسبة للي يحبوا زاد حاجات أخرى معناها مش لازم في البروجي، فما راهو plusieurs programmes de formation en ligne، surtout توا عاد الكورونا جات دونك ولات برشا حاجات en ligne، وينجم واحد من دارو يشارك في دي programmes de formation و gratuit زاد. dernièrement آخر formation شاركت فيها مع لابيرد، يعملوا دي فورماسيون لين غراتوي جست تمشي تقعد روحك على الباج نتاعهم موجودين. فما زاده جو سوبوز لانيتي زاده عندها حاجات دونك ها ديجا بلي لايف هذوما اشاك فوا يزيدوا كل مره حاجات دونك فما ديما دي بروجي دي بروغرام يا ربي اللي يخليوك تنجم تو افونس اون ليني سون اوبليي اللي يحب مغروم تو سكي بروغرامينغ اكسيتيرا ينجم وحده يتعلم. يعني جو كوني دي بيرسون توا نعرف عباد اللي حتى كان ما عندهمش لو ديبلوم يونيفرسيتير يتعلموا البروغراماسيون ووصلوا يخدموا افيك دي سوسيتي انترناسيونال من دار. دونك يا با فريمون دوبستاكل، يصفي واحد عنده انترنت وواحد وكونيكسيون بيسي في الدار وينجم يخدم كل شيء اللي يحب عليه. Voilà, donc les obstacles اللي j'ai rencontrés في الثنية هذه هما برشا المحل، فما برشا plusieurs obstacles اللي يخليوك معناها ديزون هو ما نسميهمش انا obstacle، وعلى خاطر جو لي فوا نشوفهم اكثر دي تشالنج ا سورمونتي، خاطر هذوكم كيما تقول انت كيف تشوف انت المشكله اللي باش تجيك تراها دون اوتر مانيير، تشوفها اللي هي باش تزيدك، خاطر كيف تجيك مشكله فما ناس تشوف مشكله طاحت في مشكله دونك تولي هو يزيدها مشكله على مشكله، الوغ كي تشوفها انت دون اوتر فاسون تولي شوف المشكله هذيك اللي باش تتعلم منها باش تزيد تعلمك اكسبيريونس كو سوسوا في الدومين اللي انت فيه والا حتى في خدمتك، فهمت؟ والا حتى في الحياه العاديه مع عائلتك معناها ديما تشوف المشاكل اللي هما هذوك اكسبيريونس باش تتعلم منها وما نعاودش صنعتي، اذا غلطت في حاجه ما نعاودش صنعتي. دونك فوالا هذيك هما لي زوبستاكل. حبيت جوست parmi les obstacles هذوما نذكر كان واحدة برك اللي هي آخر وقت جات dernièrement في بريود الكورونا، خاطر دخلنا في كونفينمون ولينا نخدموا في الدار وبرشا حاجات سكرت وبرشا معامل سكرت ودي فورنيسور سكروا الخدمة الكل سكرت، سوف كو احنا بيان سور قعدنا نخدموا من الدار وما وقفناش الخدمة والحمد لله. مي الأوبستاكل الوحيد اللي عارضني وقتها بلوتو الكبير مش الوحيد، مي أكبر أوبستاكل اللي أنا حسيته هو كيفاش تجاري الانرجي نتاعك، خاطر كيفاش بلوتو ديفلوبي السيركل دينرجي نتاعك مع ليكيب، خاطر إذا كانك tu n'es pas dans un bon état d'esprit زايد باش تحكي فمي واحد يسكر على روحه البيت وما يحكي مع حد خير من اللي يحكي مع العباد ويأثر عليهم بالموفيز انرجي هذيك. دونك هذيك الاوبستاكل الوحيد كيفاش تخليك الانرجي هذيك وكورونا وبرشا مشاكل وبرشا الدنيا سكرت، دونك هذيك سيتي ان بروبليم اللي قعدت نحارب فيه كل يوم. لازمك تكون مصباح عندك اون بون انرجي باش تعطيها لليكيب لونتوراج واكسيتيرا، بيان انت ساعات الانرجي هذيك ماهيش موجوده. دونك واحد يلزم ساعات يتسائل ويخمم اسكو في النهار هذاك نجم نعطي شنو اللي نجم نعطيه، و اسكو جو سوي ابلا والا عندي معناها جو سوي بوستي، معناها اذا كان انا عندي بون انرجي نجم نعطيها نجم ندز العباد والا بالعكس جو سوي ابلا وما نجم نعمل حتى شيء. وقبل ما يبدا واحد النهار ويخمم فيها الحكايه، خاطر سي امبورطون زاد واحد اذا كان زاد il peut trouver le bon moment باش يجرجي الاخرين باش يخليهم عندهم ان اسبري، انت زاد لازمك تكون عندك ان اسبري اوفير لي زوبورتونيتي اللي تجيك باش تقويك السنساسيون دو بيان اتر هذيك وتخلي ليكيب تمشي وراك، خاطر اذا انت مرالك يتيح راهو
معناها سي فوتو باش تاثر على ليكيب نتاعك هما بيدهم باش يقولوا معناها اذا كان انت تو ني با حتى لو كان هما طايح المورال لازمك انت تكون معناها عندك un bon état d'esprit ou donc pour ça il ne faut pas hésiter un petit conseil il faut pas hésiter à se ressourcer من العباد الاخرين انت كيف تحكي مع العباد وتلقى واحد tu évalues le niveau d'énergie نتاع العباد الاخرين اذا كنت تحكي مع عبد تلقى النيفو d'énergie نتاعو هو باهي علاش ليه tu te ressources profondément من العبد هذاك فهمت يعطيك الانرجي نتاعو باش تعطيها للاخرين تشارجي باش تشارجي الاخرين كيما نشارجي تاع تليفون ولو بلوز امبورطون انك قبل ما ترقد avec une énergie positive لا ترقد لا متغشش لا حزين هذاك اللي باش يخليك بعد تقوم الصباح دو بون دونك هذا هو مون برينسيبال تشالنج اللي عرضني في بريود الكورونا اللي قعدت نسيرمونتي فيه وبيان سور في كو توا كثرت ياسر حكايه التيلي ترافاي في كو توا بريود دو كونفينمون ولات دارجه الحكايه ولات ما عادش كلي سورتو في تونس كانت قبل حاجه غريبه واحد ما هو باش يخدم في الدار الوغ كو توا سي اوفير دونك نيمبورط كي ينجم يخدم من الدار وهذه تساعد برشا سورتو اللي ما ينجموش يتحركوا وما يحبوش يخرجوا من الدار فهمت دونك لو travail في الدار ديجا on n'est plus disponible وتنجم تجري وقتك معناها خير وحدك و un des grands challenges pour les personnes اللي ما همش habitués في الخدمة في الدار هو كيفاش تبدأ عندك روتين خاطر واحد باش يخدم اللي مستانس سورتو يخدم في البيرو مستانس بالروتين هذيك اليومية دونك باش يمشي يخدم ويجي ويبدا عنده بيرو منظم اكسترا باش يحط الحكايه هذيا في الدار يولي ينظم وحده معناها الوقت نتاعو ويعمل الروتين نتاعو سورتو اللي مستانس بالروتين ويورغانيزي نهارو ويحط روحه اون كونتاكت مع لي بيرسون اللي لي بيرسون كليون فادير باش يحضر معناها لي رونديفو نتاعو بالمسبق من غير ما باش ما يساتوريش معناها لاجوندا نتاع العباد الاخرين ونتاعو هو باش ما يقعدش معناها فوالا استوار دو انه ينظم روحو شويه فوالا دونك ما نعرفش s'il y a quelques conseils quelques questions موجودين donc je continue quelques conseils à donner نذكر اللي تنجموا تحطوا des questions merci beaucoup pour les commentaires الكل هاني نشوف فيهم الكل merci beaucoup juste quelques conseils à donner في قبل ما نخدم هذا الكل le premier conseil اللي عطيته قبيله هما les formations en ligne les formations les programmes d'accompagnement هذوكم حاجه مهمه le plus important تقعد بوزيتيف حتى لو كان عندك ايامات صعيبه وتقعد معناها كونستركتيف سورتو تخلي معناها ديما عندك une confiance pour aborder les après معناها اللي باش يجيو من بعد plus sereinement donc voilà و un autre conseil في البريود هذيا واحد يرسونتر يروحوا في اللي شنو اللي نجم يعملوا هو شنو اللي يعرف يعمل أنا أنت وشنو تعرف تعمل في حياتك وتعرف روحك تقد روحك فيه سواء في دبلومك ولا حتى في اللي سوفت سكيلز هما يسميهم سوفت سكيلز ما أنا ما نسميهمش برشا سوفت سكيلز خاطر مهمين ياسر في الحياة دونك تكونسونطري روحك في شنو اللي تعرف تعمل شنو الخدمة اللي تعرف تعملها وتخمم في كيفاش tu vas mettre en place
الحاجات ما كيفاش tu vas mettre en place un planning كامل كيفاش tu vas mettre en place tes compétences هذوما للمستقبل باش ترجع لحياتك ان شاء الله عاديه. هي رجعت خاصك تو في تونس فوالا دونك هذوما هما لي كونساي اللي حبيت نعطيهم. سي كان ما عندكمش دي كيستيون خاطر مانيش قادره نشوف في دي كيستيون نشوف في لغة الإشارة بون على غالب حابين اليوم تكون فما حاجة معناها حتى نسو تيتراج ولا حاجة مي على غالب على dernière minute on pouvait pas لغة الإشارة ماهيش موجودة ما نجمتش تكون معنا. حبيت نختم جست بحاجة اللي يحب يقرأ مش برشا عندي ليكم زوز كتب نجموا تاخذوهم تقراوهم اللي بالحق انتريسي. دونك عندك اللي يحب الانتربرونيريا عندك entrepreneurship and impact تنجموا تقراوه سي ان بون ليفر وسورتو صغير او كان ما مش قرايين برشا. وفما كتاب اخر موجود تلقاوه اونلاين اللي يحب يتيليشارجي gratuitement هو هذا les 7 habitudes de ceux qui réalisent tout ce qu'ils veulent et tout ce qu'ils entreprennent. Voilà. Donc, كتاب هذا اللي يحب يقرأ. Voilà. Il n'y a pas de questions. إذا كان ما عندناش d'autres questions donc n'hésitez pas كان فما أي حاجة من بعد ou plus tard à me contacter ou je vous dis à la prochaine Inch'Allah.